السلام عليكم ليكيب. فينال تاع لا ليغ دي شامبيون ما بين مانشستر سيتي وتشيلسي. هذا هو كمل الماتش. تشيلسي ربحت 1-0. مبروك عليهم. واش نقول لكم، ديسو. كيما نقول لك ديسو، ما حرز ما ربحش ليغ دي شامبيون، دوماج. سيتي كيما يقول لك سي une équipe لايتي باتو مي elle n'est pas abattue. الجو دو مو هذا. خسروا فوالا. تشيلسي كان il mérite la victoire. الواحد يقول الصح باسكو ils ont voulu، هما كانوا حابين اكثر. سيتي ما عقلناهاش، انا واحد من الناس ما عقلتهاش. كيما قلت لكم في لي زوتر فيديو اللي من قبل، غوارديولا سي لان دي ميور اونترينور او موند، مي ساعه يبوكي. وشكيت اليوم شويه الى بوكي في رايي. تقولوا لي انت ما تعرف والو، سي فري ما نعرف والو، مي بون حنا تاع اللي نشوفوا هكاك من بعيد كيفاش ستيرلينغ دخلوا تيتولار. يعني عندي انا ستيرلينغ اليوم ما يلعبش تيتولار. فوالا راطا مزيان، فاغنر كان جا الاخرى ثاني راطي، مي ستيرلينغ ما يلعبش كاع تيتولار. ودخلوا اليوم نهار لا فينال تيتولار، صح بوجا شويه مي راطا. اون بلوس اليوم سيتي لعبت 4-3-1-2. بون تشيلسي لعبت 3-4-2-1، مي سيتي لي ديرني ماتش تاعها كانوا يلعبوا 4-3-3، دائما يلعبوا 4-3-3. كيفاش au fait Guardiola c'est je crois que c'est un coach, c'est un parieur. Il aime parier في les trucs، يخرج لك خرجات اللي ما تسناهمش، مي اشاك فوا تخسر. العام اللي فات اليوم السنه نورمالمون كون خليت كون دخلت ما مش عارف غودري ولا فرناندينو، ودرت كيما العاده دير برناردو سيلفا اون اتاك ولا جيجوس غابرييل، وخلي فودان ايليا وما تدخلش. ما على باليش ما على باليش. المهم سيتي اون بون فينال. لا غالب ما حرز ما داهاش الخطره، دوماج. مي فوالا ما شفناش بون لي سيتي ما شفناهمش بزاف. في كاع لو ماتش كان عندهم 7 تير، ان سول تير كادري خاوتي. هادي سيتي 7 تير، ان سول تير كادري في كاع الماتش. بون تقولوا لي سين فينال، بيان سور الماتش مغلوق وكل شيء، مي شفنا بلي تشيلسي لعبوا بون 8 تير 2 تير كادري. كيما يقول لك سي تلعبت ان ديتاي غلطه. فوالا محرز فوالا. ما او نيفو تاع ليكيب تاعو دوماج لا ديرنيير مينيت، لا ديرنيير سكوند هذيك راحت له راطاها، مي لا غالبه ما كانش بيان بوزيسيوني. جات سيتي دو 50-50، كون كانت هابطه شويه لداخل كون دخلت، مي بون لا غالب مسكين الزهر ما عندوش. وكالعاده كيما نقول لكم فوا توجور بوزيتيف يا خويا. بون سيتي هما ربحوا الشامبيونا لا كاربين كاب، دوماج لهاد التروفي اللي كان خاصهم فينال. بالك العام الجاي يطلعوا. مي واحد من الناس كيما انا ما نكذبش عليكم سيبورتي سيتي على جال محرز، وش بريفير اخويا عنده لي بروشين ايشيونس هادو تاع مع ليكيب ناسيونال. جو بريفير يربح مع ليكيب ناسيونال. فوالا سي مازال ناقصنا حاجه مزيره، مي بون enfin je pense que كيما لا ماجوريتي دي زالجيريان. فوالا ليكيب واش نقول لكم، تشيلسي الميريت نص ليكيب بيان سور انغولو كونتي كالعاده. بزاف كنا نقولوا محرز بالون دور وان شاء الله بالون دور افريكان. دوماج هنا راحت له باسكو خسروا انغولو كونتي خاوتي. سي ان غرون خاوتي والله. ديجا مع الريال كي الريتور هو اون دو ماتش. اليوم لون دو ماتش تشوفوه والله العظيم سي ما يحبش، ويعرف كيفاش يبوزيسيوني روحو. داير قبل اللقطه تاع اللي تيراها محرز مومون دوني، محرز كان راح يدير سبيسيال محرز نحاها له نقولوا كونتي في لافان دو ماتش لا تشوفو. مي بون هذه هي. شفت قبل شفت تاني مع غوارديولا داروا له انترفيو، قالوا له عندك ان ديسيبسيون، مي غوارديولا توجور سيد وحده، il توجور une longueur d'avance. بون حتى هو اليوم خسر. قال لهم نو ما كاش ديسيبسيون، راني شوي فيير
والعام الجاي نعاودو نولو. لي جوار داروا اللي عليهم. الله غالب. تشيلسي لعبت خير منا بوان الا لي وهذا ما كان. تشيلسي كان 6 شهور كانوا في لي بروبليم. لومبارد كان لونترينور تاعهم، جابوا توخال بدل لهم العقليه، هاهما ربحوا كوب دونجلتير وزادوا ربحوا لا ليغ دي شامبيون. عندهم 2 تروفي كيما سيتي. مي جوري بريفيري يكون عندي لي بروفي تاع تشيلسي كو تاع سيتي. المهم هذا رايي انايا. اللي راهم يندبوا درك، اللي راهم عندي انا اللي راهم يندبوا البي اس جي. ايماجيني توخال طردوه يا 6 موا، جا ربح لا ليغ دي شامبيون. امري تاني خرجوه كان لونترينور تاعهم قبل توخال، هاو ربح لوروبا ليغ. هما راهم قاعدين دوطون بلوس كو بوتيت لونترينور تاعهم دركا راح يعاود يولي لتوتنهام، مي سي با سيور. يعني هادي غير اون بتيت مالو نضحكو شويه. حاصل خاوتي واش نقول لكم، هذا هو الفوتبول. كيما بالماضي كان يقول اون فينال كونت elle se joue c'est pour la gagner. دوماج بور محرس. فوالا لا غالب. ان شاء الله سا سرا بور لاني بروشين. هذه هي. واش نقول لكم خاوتي، تهلاو في رواحكم. حتى لا بروشين فوا ان شاء الله. السلام عليكم.